ندهوني قالوا لك انت ولد كويس، عشان كده هناخدك نرجعك على البيت. قلت له ايش ابويا؟ فين ابويا؟ قال لي ابوك هيكون بعدين بقى هيجي على هناك. جه الشرطي حط لي حديد في ايدي. قلت له طب ليش الحديد؟ البيت هنا قريب. قال لي ايش هتحط لي حديد؟ انا انت افرجته عني. لا لازم يحطوا لك عشان ما حدش يعرف انت يهودي. طيب الشرطي اللي كان معايا اخذني على فين؟ طلعني على العربيه، على تراك. قلت له ايش هتطلعني؟ البيت هنا قريب، هتوديني على بالتراك ده وعلى البيت؟ مش لازم. قال لا انت لازم ترجع تطلع، لازم ناخدك لغايه البيت زي ما اخذناك. قلت له بس انا البيت هنا دي خطوتين. قال لا لازم تجي. وين ودوني؟ على ابو زعبل. اخذوني على ابو زعبل. قلت لي الشرطه ده البيت اللي عاوزه توديني فيه؟ قال لي في سنة 67 ابتدى الحرب. أنا الصبح طلعت من البيت، رحت على الكنيسة أصلي. رحت كنيسة على الناس في حارة اليهود، هناك كنا بنصلي. وأنا طالع رحت على دكان في واحد اسمه يهودي، كان عنده دكان بيبيع فيها ملبسات وسجاير وحاجة زي كده. قعدت قدامه واقفين شوية وإحنا سامعين بوم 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 قسم الطيارات، لكن ما نعرفش فين. لكن كل الضرب كان بتسمعه في المكان، في المسكي هناك في الحته دي. بعدين انا رحت على البيت بشوف ادور على ابويا، مش قاعد في البيت. انا يوم قال لامي فين ابا؟ قالت لي اخذوه. قلت لها مين اخذوه؟ قال لي الجيش اخذوه، جت الشرطه هنا واخذوه. ليش؟ عشان هو يهودي. بعديها بكم يوم اجى ظباط على البيت عندنا طلبوني، قالوا لي تعالى عشان تمضي بالكفالة على أبوك وتاخد أبوك وتمشوا وتروحوا على البيت. أنا قلت طيب ما كويسة. رحت معهم، دخلنا محطة الشرطة. بعدين بيقول لي الضابط اللي جه أخدني، قال لي تسمع الضابط اللي لازم يمضيك على الكفالة مش موجود، ادخل على الغرفة هناك لغاية ما يجي. غرفة دي غرفة السجن. طب انا قعدت استقعدت، لا فيش هناك ولا فلا، بس فيها دكه هيك كده وكان كلها بقى. طب انا بستنى ساعه ساعتين ثلاثه. وبعدين بقول للشرطي هناك، بقول له انا لازم ادي على كفاله عشان ابويا يطلعوا ابويا. فين اللي ظابط لسه ما جاش؟ لا تستنى هنا. طب بعديها بيومين كل البنطلون والقميص اللي كنت لابسهم بقى كلهم دم من البق. أنا اسمي أبراهام ساسون، مولود في مصر سنة 1948. كنا ساكنين في الموسكي. يوم ما اتولدت أمي الله يرحمها قالت لي أنت من يوم ما اتولدت وأنت بتضحك. وتعلمت في المدرسة القطاوي في الأول. والمدرسة دي كانت مدرسة يهودية ولا؟ مدرسة يهودية، لكن كان فيها مسلمين معانا ومسيحيين كانوا بيتعلموا معانا، كانوا كويسين قوي كويسين معانا، واحنا كنا كويسين معاهم، كنا زي اخوه. كنا من هناك رحت على مدرسه السبيل، اسمها مدرسه الطائفه الاسرائيليه، لغايه الاعداديه. بعد الاعداديه سبت هناك ورحت على سي فرنسي. دخلنا هناك، كان في معانا واحد شفت جابوه مش في نفس العربيه بتاعتي، جابوه واحد تاني ضابط شرطه يهودي. ضابط شرطه يهودي جيب مع اللبس بتاعه. اول ما دخل قعدوا له تعظيم سلام، وبعدين قالوا له اقلع اللبس تبعك. قلعوا، واول ما قلعوا ضربوه. وهو شرطي؟ وهو ضابط شرطه. ضربوه ودخلوه جوه. بعدها انا قلعوني اللبس، قعدتوني اللبس بتاع السجن زي البدله بتاعت الكاراتيه البيضه دي، زي حاجه تشبه لها كده. وبعدين قال لي اطلع. طلع السلم، كل كام سلمه في شرطي مع عصايه وخد لك ضرب، ومع الحزمه بتاعتهم طاخ طاخ طاخ.
ضربوني لغايه ما طلعت الطابق الثالث. بعدين دخلوني غرفه ببص فيها لقيت فيها اصحابي اللي كانوا بيتعلموا معايا في المدرسه ومش عارف ايه. وبعدين بيقولوا لي انت دلوقتي جيت؟ قلت له جيت دلوقتي. ضربوني وعمال اعيط، مش بس كده، كان ضرب. بعدين يقول لي اسمع. قلت لهم انتوا ما شفتوش ابويا؟ قالوا شفناه، هو قاعد في الغرفه هناك، وكمان شويه هيطلعوه عشان ينظف هو وكمان 5 الفرندا دي، عشان كل يوم يطلعوهم، بيسموهم ال5 عرسات. قالوا لي اسمع، ما تقولش ان ابوك هنا، وما تعرفش ابوك خالص، ما تقولش ان ابوك قاعد هنا. وانا كنت خايف عايز اشوف. بعدين قالوا لي ما تقولش، ما تعرفش، ما شفتش ابوك وما تعرفوش، ما شفتوش. احنا كنا في الطابق الثالث ولا الرابع مش فاكر، وتحتنا في الاخوان المسلمين اللي كانوا محبوسين، وهم اللي كانوا بيطلعوا عشان يدونا الاكل ويدونا. جا واحد وبقول له اسمع، ما شفتش واحد اسمه حزقيل ساسون هنا؟ قال لي هو هنا، كمان شويه يطلع ينظف الدواء ال5 عرسات. في الحاله انا عملت غلط اني سالته، ما كنتش لازم اساله، لما هو بيشتغل مخابرات زي المخابرات، بيروحوا يحكي لهم الاستعلامات بتاعتهم. جه الظابط، وقفنا كلنا، بيقول لنا مين ال5 اللي جم دلوقتي؟ كنت انا ومعايا كمان 4 جم جداد يعني، جو على الدواء. بيقول لنا اقلعوا اللبس. قلع كمان الكلسون. قلت كلسون كمان؟ ليش كلسون؟ قال لي اقلع الكلسون. انا طلعت عشان ما اقولش ان ابويا قاعد هنا، بيسال كل واحد انت ايش هنا، بتعرف حد هنا؟ ما بتعرفش؟ كلهم ما بعرفش ولا حد. قلت لهم انا ما اعرفش. اخذوا ابويا بس ما شفتوش، وانا شفته قبل كده ما طلع ينظف الفرندا. قال لي البس اللبس بتاعك واطلع بره استناني. نادى لابويا، كان هم اللي بعد ما نظفوا بيقعدوا في حته، وناداهم. نادى لابويا بيقول لي تعرفوا؟ هقول ايه؟ لو اكلتها. يعني كان خلص عليا، ضربني. بعدين بيقول له ابويا حزقيل هذا ابنك؟ انا قعدت اعيط وابويا قاعدين يعيط. قال لي هذا ابني. طب خدوا واقعدوا على جنب هناك. والظابط ده اسمه رفعت، انا فاكر اسمه زي لغايه اليوم، اسمه رفعت. قعدنا نتكلم مع ابويا، قعدت اتكلم مع ابويا، قلت له ان امي واخواتي كويسين الحمد لله مفيش حاجه، وان اسرائيل احتلت سيناء. ندهنا للظابط رفعت الدواء، ندهنا. بعدين بيقول له حزقيل شفت ابنك؟ قال له شكرا يا عم، شكرا يا بيه، احنا الحمد لله وكويسين. طيب روح على غرفتك. قال له شكرا. قال له انت عايز حاجه؟ عاوز حاجه من نعمل لك، اسوي لك حاجه؟ قال له انا عايز تدخله معايا في الغرفه معايا، وكمان نحط له فلوس في الكانتينه عشان يقدر يشتري حاجات من الكانتينه. قال له طيب روح على غرفتك. وبعدين جه مسكني انا، قلت شفت ابوك؟ حط له ايه؟ شفته، هو موروني، شفته. يا ابن الكلب شفت ابوك؟ قلت له ايوه يا بيه، انت وريتوني. انا وريتهولك؟ في الاخر فهمت ان هو بيقول لي يعني عايز اقول ما شفتوش. بعدين قلت له طب لا ما شفتوش. وخدني وقال لي روح على غرفتك. وانا رايح على الغرفه، وخد لك بالعصيان ده، كان في عصا من تبع شجره البلح، وبالعصايه دي كانوا يضربوا بيها، كانوا بيضربونا بيها لغايه اما الدواء بتتفك وتبقى زي القش، لغايه ما ادور على الاوضه اللي انا كنت فيها مش عارف فينها. بقى لما واحد قال لي تعال هنا انت هنا. دخلت الاوضه وقعدت اعيط، والضرب اللي اخدته وكل جسمي وجعني من الضرب. هم كانوا عايزين ايه يعني منك؟ سألوك يعني؟ ما سألوش حاجة، عشان انا يهودي بس، ادي السبب. انا قعدت 8 اشهر هناك. في مدة ال8 اشهر دي، اول حاجة يجي الصبح احنا نقول
عاش جمال عبد الناصر، عاش جمال عبد الناصر، يعيش جمال عبد الناصر. وبعدين كانوا ينزلونا تحت في الساحة، كانوا يقولوا لنا لموا الطوب اللي موجود هنا في الأرض، كنا نلمه ونحطه على جنب، وبعد ما نلمه ونحطه على جنب يقولوا وزعوه تاني كمان مرة، احذفوه كمان مرة، خليه كده كل مرة كده يلعبوا فيكم يعني. يلعبوا فينا. وبعدين طلعنا فوق، وكان كل الصبح والظهر وبالليل قبل ما نفطر وقبل ما نتغدى وقبل ما نتعشى كانوا يدخلوا يضربونا. وبعدين الإخوان المسلمين اللي كانوا هناك كانوا بيجيبوا لنا الأكل. كل مرة كانوا بيجيبوا لنا لحمة إيش؟ جمل. احنا ايش كنا بنبيع؟ كنا ناخدهم نعملهم زي كورة ونلعب بيهم كورة. ليش ده اول حاجه طريف، وتاني حاجه ده حرام يعني لليهود. لليهود. وتاني حاجه اللحمه بتاعته ناشفه مش كويسه، كنا نلعب بيهم. وبعدين يوم احد ودوني انا من الغرفه بتاعتي لغرفه ابويا، وقعدت مع ابويا في الاوضه في نفس الغرفه. كنت في عنبر 22 انا فاكر. وكان معنا واحد اسمه دكتور دويك، هو دكتور للعينين، هو اخوه كان مهندس، وهو اللي بنى السجن دوت، هو اللي هندسه سجن ابو زعبل. ايوه. رحت انا قلت له عند الدكتور، قلت له يا دكتور اللي بيعمل حفره بيقع فيها، اخوك عمل حفره وانت وقعت فيها. بعد 8 اشهر جو عندنا، قالوا لي ابراهام ساسون كوهين، ندهني قال لي اطلع. قلت له مش انا مش كوهين. قال لي قول لي الصوره دي بتاعتك؟ قلت له دي صورتي انا. قال لي اطلع بره. طلعني بره، واخدونا من هناك على السجن التورا. في سجن التورا قعدت هناك اسبوع واسبوعين، وشفت فيهم الله يرحمها مارسيل نينيو بتاعت فضيحة لافون. مظبوط، شفتها هناك. وبعدين هم في نفس طلعوهم، عملهم تغيير الأسرة، تبادل الأسرة. من تورا أخذونا على محطة القطر في القاهرة بالحديد، طبعا حاطين في الحديد في ايدنا، كل واحد في ايده. شفت امي، فقلت انا عايز اسلم على امي، بقالي 8 اشهر ما شفتهاش وما بوستهاش، عايز اتكلم معاها كيف حالها وكيف زي. بعدين بقول للشرطي، والشرطي كان مسيحي واسمه ايش؟ اسرائيل، اسمه اسرائيل. بعدين بقول له انا هروح اشوف امي. خلي ضرب لي ضربه، تشوف امك انت ايش؟ ما تشوف، ممنوع. وطلعني على ركبت، ما قعدت اعيط. بعدين بقول من امي البعيد فين هنروح هنا؟ فين رايحين احنا؟ قالت لي ما تخافش، هتسافر وهيكون كويس. وقالت لي اخوك بيستناك في الباخره. لقيت لما طلعت فوق في الباخره شفت اخويا، لقيت اخويا جه الاصغر مني. هي هربته عشان ما يمسكوهوش كمان. هو ما كانش في السجن؟ لا ما كانش في السجن. وطلعتوا فين؟ رحتوا فين؟ رحنا لمارسي، قعدنا 2-3 هناك، وبعدين رحنا على باريس، وباريس قعدنا هناك اكتر من نص سنه. دلوقتي في فرنسا كان معي اصحاب كمان اللي طلعوا معي من السجن. بعدين بيقولوا لي انت هتسافر فين؟ هتروح على فين؟ قلت له هروح على اسرائيل. هم انت مجنون؟ ايش تعمل في اسرائيل؟ ايش عندهم هناك؟ ما عندهمش اكل ياكلوا، هتروح تاكل؟ قلت والله هروح على اسرائيل حتى لو هاكل عيش بالرمل، هروح على هناك. انا مش هروح بلد تانية. ليش كنت عاوز تروح اسرائيل؟ ليش؟ على حسب ما احنا اتعلمنا ان اسرائيل هي الارض بتاعتنا، بتاعت اليهود، واليهود كلهم لازم يكونوا هنا. واللي صار في المانيا، النازيين اللي عملوا في اليهود هيكون في كل الدول الثانيه، حتى بكره، مش النهارده، كمان سنه 2-3 هيكون هنا. يعني بقول لك فيش احسن من اسرائيل لليهود هنا. بس ابوك قعد 2 سنين، يعني هو قعد 2 سنين وطلعوه فطردوه. انا في ايامها لما هو طلع انا كنت في اسرائيل جوا. بعد السلام انا كنت في مصر،
سنة 96 ورحت هناك وقابلت ناس اللي بقالي كتير ما شفتهمش، وكانوا بيجوا ياخدوني مسيحيين هم أصلهم أقباط اللي كبرنا معهم من طهطة أصلهم من طهطة، وفي من كمان ساكن في القاهرة، وكانوا يجوا ياخدوني يفسحوني ويرجعوني تاني المكان ما كنت ساكن. قلت لهم ان انا عاوز اروح اشوف البنك واشوف الدواء لو قلت لاصحابي، في كتير اصحابي كانوا معنا، جه السفير قال لي دير بالك، انت لو هتروح على البنك ولا تروح تشوف البيت بتاعكم ولا تروح تشوف الدكان تبع ابوك ولا تشوف هذا، انا تاني يوم هطلعك على الطياره وهرجعك على اسرائيل، ما تقعدش هنا، انا مش عايز وجع راسي هنا. قلت له طيب بلاش، ما رحتش